بك موقع لاراس سيتي. ممكن تعاودي لي المشكل اللي كيعاني به الحي الناظور الجهة ديال الغرب؟ بسم الله. قبل ما نبدا، السلام عليكم. بعدا المشكل ديال حي الناظور كما كتشوف، يعني هو ما مقبول حتى شي حاجه. حنايا باقيين في العشوائي كما كتشوف. غتشوف الشواكات دايرة بين الحي ساكنين معانا، لا ضو لا ويدان لا حتى شي حاجه، يعني مكرفصين مرة. عمرك ما شفتي الدار ثلاثة طبقات وهي عندها الحفره، يعني ما مزهزن حتى شي حاجة. حنايا منسيين من اي حاجة. عطينا هاد البقع بنيناهم وبقينا كنموتوا معاهم. اي بلاصة كتدق عليها كيقول لك احنا ماجي الضاق ديال شهر، شهرين، 3 شهور. وحنايا هذه 4 سنين وحنا كنتجاراو، حتى شي حاجة ما كنوصلوا حتى شي نتيجه. انت كتشوف بعينك، كملوها وجملوها. انت شفتي زايدين هاد ال réseau كلشي، يعني بحال اللي ما مسوقين حتى شي حاجه، بحال اللي حنايا ساكنين في الباديه. حنايا باقيين في الباديه، ربما الناس ديال البادية راه حنا مقدمين علينا، اما حنايا لا والو. حنايا ما ملغيين حتى شي حاجة. حنا حتى شي مسؤول ما كيوصلنا عندنا مره. حنايا فوقاش كنبانو؟ في الساعة ديال الانتخابات عاد كنبانو، اما شي حاجة اخرى ما كنبانوش مرة فيها. انت كتشوف. شحال من مده وانتم كتعانوا من هذا المشكل هذا؟ شحال ديال من عام؟ هذا راه الضغط ديال 4 سنين، والمشكل ديال ال réseau هادي عاود عام الله وحنايا عاودت معاه. ها دابا حنايا عاملين الاعتصام هادي 3 شهور، ولكن حنا كنعانيو قبل الاعتصام. يعني حنايا راه الضغط ديال العام. هاد السيد عاود كما كتشوف جا، ما شاور ما حتى شي حاجه، جا كيعمل ال réseau، ما قال هاد الساكنة عيضروا، ما قال حتى شي حاجه. يعني جا ودار شغلو بحال اللي ما عمرو ما كاين حتى شي واحد، يعني بحال اللي حاسبين عيه ماجيين، ما مسوقيناش. حتى المسؤولين ما مسوقيناش. يعني الباب اللي كنطرقوا له راه بحال كيسكتوا، بحال اللي كيسكتوا ديك الصابي، واخا واخا واخا، وكيديروا اللي كيبغيو. وكان الناس مسؤولين حاميين راه حنا ما نوصلوش لهذا الشيء هذا، ما نوصلوش لهذا الشيء هذا. علاش حنا نمشيو لهذا المخزن؟ ما عندناش حقنا في السلطه. هاد السيد هذا كل نهار كيجر جوج، كيدعيهم جوج، كل نهار كيدعي جوج. علاش؟ واش حنايا نمشيو لهاد المخزن؟ واش حنا ماشي شعب؟ ما عندناش حق؟ واش هو عنده فلوس وحنا ما عندناش؟ ها عاس سيدنا، حنايا حتى حنايا ولاد الشعب، يعني حتى حنايا عندنا الحقوق ديالنا. علاش هو زعما هو كي هذا كيمشيو كيكذب عليهم شي جوج فرانكات، كيجيو كيجريو كل مرة، هما جايين في 7 الصباح، هما جايين في 12 الليل، كل مرة مزعزعيننا. علاش؟ حتى حنايا راه عندنا حق عليهم، حتى حنايا خصهم يسمعونا، حتى حنايا خصهم يسمعونا وحتى هما يحلوا هاد المشاكل اللي هي نوضه. ماشي غير هو غادي كيدفع الفلوس وكيجيو كيجيو كيفعفعونا عاود كيمشيو. دابا حاليا حنايا باقيين، دابا حنايا هذا اللي 3 شهور. مركب ال réseau هنا ساكن هنا في الحومه ولا ماشي هنا في ما الحومه؟ ساكنش هنا. حنايا اصلا ما كنعرفوهش هذا السيد هذا، ما عرفتش هو، حيت هو عي شاري، يعني ما مستافدش هذا اصلا، ما مستافدش معانا. وشاري ما عنده واحد اخر ودار يعني ركب شاري ال réseau. ما عند واحد اخر، ودابا داير هذا الشيء هذا وصافي بيع وشراء، يعني داروا قدا حاجة ودابا كيسكتنا كل مرة كيلاهينا بمشكل. ها حنا غنديروا التزام، حنا ما عرفتش شني، حنا ما عرفتش شني. وهذا الشيء هذا راه ما كايناش منه مره، باقي نفس المشكل، باقي ما باقي هذا المشكل هذا ما تحلش، وحنايا ما مسلمينش في هذا الشيء هذا. القضية ديال الواد الحار كتمشيو تقدموا الشكايات العمالة والبلديه؟ عينا ما نمشيو حنايا، لا الضغط ملي سكننا وحنايا كنمشيو هذا، ما خلينا مشينا البلديه، ما خلينا عملنا اي حاجة. شنو كيقولوا من ضمن لكم؟ هذا الاعتصام دخل فيه المشكل كامل، يعني ماشي غير ال réseau. حنايا هذا المشكل هذا، هذا الاعتصام درناه يعني مشاكل عامه، يعني هادشي كامل جمعنا في مشكل واحد، ولكن راه ما كايناش اللي كيسمع لنا، ما كايناش، كيسكتونا واخا واخا حنا غنديروا مشكل، نديروا لكم الحال من هنا سيمانه جوج سيمانات وحنا جالسين ما كاين حتى شي حاجة. هذا المشكل اللي كاين. المطلب ديالكم نتوما شنو هو في هذا الشيء؟ المطلب ديالنا حتى حنا خصنا نعيشوا بحالنا بحال الناس، خصنا الويدان، خصنا الشوارع، خصنا الضوء. حنايا تصور حنايا كدير المغرب ما كنقدروش نخليو ولادنا يخرجوا، لان كنخافوا. هذيك بنت عندها 8 سنين فيها تخرج بين هذا الشوك هذا، تصور هكذا. انا شرفه، انا واحد النهار تخرج خارجه دار عليا واحد بالتليفون، يعني لو كانت بنت صغيرة شنو غتعمل؟ انا كبيرة، واش بنتك انت تقدر تصيفطها في هذا الشوك هذا؟ شوف الحالة كي دايرة، ما كايناش هذا الشيء هذا. حنايا زعما كنطلبوا من الناس اللي مسؤولين والمعنيين بالامر زعما يشوفوا هذا الشيء هذا، راه حتى حنايا راه مسلمين، حتى حنايا راه حنايا مواطنين، ما قادين ماشي بقى تعيف البقعة وتبنيها والله يخلف. لا بالعكس، حنايا خصنا حتى حنايا نعيشوا بحالنا بحال الناس. مازال الناس البادية راهم معايشين والجو عندهم، حنايا لا جا ولا سكنه لا حتى شي حاجه، حنايا باقيين في العشوائي. الناموس عواد الناموس والدبان والحياة، يا ريت يكون الناموس، الناموس تصب مع الدواء، ولكن حنايا الحياة كيخرجوا لنا حنايا بالنهار، بالنهار قداش هي كتخرج الحياة. الحرارة كيبقاو مع الحرارة اللي دابا كيخرجوا بزاف. الحرارة كيخرجوا الحياة وهذا الشيء هذا. انت كتشوف يعني صور وشوف يعني البلايص، كاينه الويده حاشا الناس غاده وبنادم كيسيب عليك الوضع، كيسيب عليك انت غاده وخرج الطول، لان ما عندوش وعاد تهضر معاه، لان ما عندوش الحفرة، ما عندوش الواد، عنده الحفرة، كيخاف الحفرة تعمر له كيسيب عليك انت غاده، والماء ديال السطح كيتسيب عليك من السطح، ما الشتا ما هادي، والصداع والخلافات بين الجيران، لان هذا كيقول لك ما تكبش عليا، هذا ما تكبش عليا، ولكن اش غيدير؟ مع الا جيتي تحلل في الامر عصب الناس كلها مساكن مكرفصه، لانه هو لا ما دارش هكذاك راه غيبقى هذاك الشيء في الدار، ما عنده فين يمشي، لان الخلافات وقعت بين الجيران. علاش انسان ما يديرناش حتى حنايا الحال ونعيشوا بحالنا بحال الناس؟ علاش هاد البقع؟ يا ريت كون خلاونا في البراريك ديالنا احسن، اهون من هاد الشيء هذا. بعد ما كنا في البراريك كنا بعدا بالويدان، وكنا بالضا والمخير مخرج البومبيه وكل شيء، ومقصين الباطيوات وكل شيء. دابا الحالة مكارفصه بينا مرة، حنا ما عايشينش، والله ما عايشين. والله العظيم. شكرا نعمة على الصوت. شكرا.